الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضحية؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فالصف يا رسول الله. قال بكل شعرة من الصوف حسنة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال ابن عمر يضحي يومان بعد يوم الأضحى وعلى علي مثله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله